انا فضلت فترة كبيرة جدا افكر اكمل على القناة القديمة ولا افتح قناة جديدة، واللي خدته كان غير ده خالص. انا تكنو، ودي حاجة كنت لازم اقولها. طيب، سواء الناس تعرفني او ما تعرفنيش من عندي في القناة او لسه جديدة او ايا كان، تمام. حابب اعرفكم بنفسي. انا عصام، تمام، اللي كنت بنزل فيديوهات على قناة عيسو المصري، بعد كده اتقلبت اسكندراني ودلوقتي تكنو. وهقول لكم ليه دلوقتي تكنو بيقول، او اشمعنى تكنو بيقول. طيب، في المبدأ انا عايز بس افكركم محتوى كان القناة كان عامل ازاي. محتوى القناة كان طيور متشاملة، بمعنى موجود عندك طيور بقى بأنواعها، فراخ زينة وفراخ عادية، حمام زينة وحمام عادية، سمان، ودراسة جدوى وازاي تكسب والكلام ده كله. طيب، بعد ما كنت فاتح القناة والقناة كبرت، وصلت حوالي 7000، وبعد كده دخلت الكلية ووقفت تاني زي القناة اللي قبلها، تمام. ومن ساعة ما دخلت الكلية وانا مش عارف انزل عليها فيديوهات باستمرار، فالقناة وقفت خالص. وبالذات انتوا بتحبوا فيديوهات كمزارع، يعني حتى الفيديوهات من غير طيور انتوا ما كنتش بتحبوها. طبعا الفيديوهات اللي كانت في طيور اتمسحت، لكن انا بتكلم على الفيديوهات حاليا اللي هي من غير طيور، تمام. انتوا ما بتحبوهاش، تمام. فانا قررت ان انا هغير اسم القناة، اخليها تكنو بيقول. طب اشمعنى بقى تكنو بيقول، واشمعنى اصلا غيرتها؟ طيب، انا علشان اخلص كلية قدامي بتاع سنة ونص، اللي هي 4 شهور الاجازة، وبعد كده السنة الاخيرة بتاعت الكلية، ولسه بقى اخطط للي انا لسه عايز اعمله كمزرعة او كايه، فلسه قدامي ايه شوية، تمام. انا بعد ما فكرت قلت لا، انا بحب جدا ان انا اتكلم مع الناس، او اتكلم او اشارك حاجه بعملها، اشارك حاجه بربيها، اشارك حاجه بحبها، اقول رايي في حاجات كده، يعني من الاخر. يعني اظن ان انتوا كده فهمتوا محتوى القناه هيتكلم عن ايه. محتوى القناه اشمعنى تكنو علشان انا في كليه التكنولوجيا الالمانيه، فاللي هو تكنو انا عجبتني تمام. اشمعنى بيقول؟ علشان هو هيبقى كلام وشرح على مثلا فيديو، مثلا ليه تكنو بيقول ليه. يعني مثلا عنوان الفيديو هيكون تكنو بيقول. لو عنوان الفيديو مثلا صيد، ليه الصيد جميل، او ليه انا بحب الصيد. وانا بصطاد بقى، بصور وانا بصطاد وهشرح بقى، مثلا مش هشرح السيف، ممكن لو في حاجات قابلتني هشرحها عادي في السيف، لكن مش يعني هشرح ايه الفايدة، ايه الحاجة الحلوة فيه، المتعة، مغامرات. طيب، مثلا ليه تربية مثلا السمان كويسة او مفيدة، او تكنو بيقول ليه تربية السمان كويسة او مفيدة. طبعا بعيد عن نظام الطيبات، طبعا السمان معروف الغني عن التعريف ان هو طائر السلوى اللي اتذكر في القرآن والكلام ده كله. هشرح لكم برضو دراسة جدوى عنه، هشرح لكم، بص هدخل لكم كل حاجة في ملخص تكنو بيقول. طيب، انا كنت حابب اعرفكم القناة هتتكلم عن ايه، او هتبقى عن ايه بعد كده. وبرضو غيرت الدنيا كلها من حيث الصورة، من حيث الشكل، من حيث الخلفية، تمام. من حيث اللهم صل على النبي، الاسم، تمام. كل ده علشان مش هتتكلم عن الطيور بس، دي هتتكلم عن كل حاجة حرفيا. حتى لو مثلا اي حاجه مشاركه تحبوا مثلا اتكلم ايه عن الفيديو الجاي، اطلع اتكلم عنها. تحب اتكلم ايه عن مثلا كذا، اطلع اتكلم عنها كدردشه، كنظام دردشه، نظام تفهم، نظام معلومات، نناقش بعضينا، الكلام ده كله. اللهم صل على النبي عليه الصلاه والسلام. كمثلا
انا واحد كمثلا واحد بحب اتفرج ساعات على الافلام القديمه جدا، فتكنو بيقول ليه الافلام القديمه ليها طعم تاني. فاهمين قصدي؟ لان فعلا يا جماعه الافلام القديمه جميله جميله، يعني انا بعشقها. الافلام القديمه الله يدوس دي ليها اثاره خاصه كده، هبقى اتكلم عليها في فيديو. برضه كذلك الصيد، فيديو الصيد ده هيبقى قريب جدا، ان انا بعشق الصيد اللي ما يعرفش. وبرضه الحمام، بعشق الحمام، بس اكيد كلكم طبعا عارفين ده محتوى القناه اصلا، الحمام زي ما انتوا عارفين. طيب انا بس كده مش عايز اطول عليكم، وقبل ما انهي اي حاجه، انا عارف ان انا غيرت القناه كتير جدا وغيرت الاسم كتير جدا، بس باذن الله احنا هنثبت في الحاجه دي، لان انا شايفها الانسب بصراحه. يعني انا شايفها الانسب دي اللي حتى لما هسافر هعرف اكلمكم في كل حاجه، في ازاي الطالب المغترب بيعيش، بياكل ايه، كل حاجه. المهم فخير باذن الله. وفي النهايه عايز اقول لكم، انا مش بوعدكم ان كل فيديو هيبقى كامل، لكن بوعدكم ان كل فيديو هيبقى صادق. اتمنى تكون واحد من الرحله اللي هتبدا من دلوقتي، هي بدأ من زمان يعني، بس اتمنى ان هتبدا من دلوقتي. وتكنو بيقول السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلام.